من غير جيلاتين، من غير فتلة، من غير شمع، هتشيلي شعر وجهك وشعر فوق الشفايف بشكل سريع وفعال من الجذور وبدون ألم. مش بس كده، انت هتشيليه بلا عودة وهتفتحي بشرتك من 3 ل 4 درجات من أول استخدام. هتخلي بشرتك بيضة بدون ولا شعراية. وصفة سهلة في دقايق بالظبط، هتلاقي الشعر بيتشال معاكي بسهولة وبطريقة سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بإخواتي وحبايبي، عاملين إيه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معاكم مايا من قناه وصفات سحريه مع مايا. النهارده بقى جايبه لكم وصفه طلبت مني كتير. مايا انا عايزه حاجه تزيل الشعر من الجذور بدون الم في الوجه، وكمان الوصفه دي كمان تنفع للجسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بإخواتي وحبايبي، عاملين إيه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معاكم مايا من قناة وصفات سحرية مع مايا. النهاردة جايبة لكم وصفة طلبت مني كتير. يا مايا أنا عايزة حاجة تزيل شعر الوجه من الجذور بدون ألم، بس ما تكونش لا بشمع ولا بسويت ولا بجيلاتين. حاجة تكون سهلة، وكمان عايزة حاجة لتفتيح البشرة، يعني اتنين في واحد: إزالة للشعر من الجذور وفي نفس الوقت تفتح البشرة. كمان أنا هعمل لك حاجة تالتة: إزالة الشعر من الوجه وفوق الشفايف بلا عودة مع تفتيح رهيب. هتجربيها هتلاقي بياض وإزالة. طريقة حلوة قوي، أنا جربتها، هتجربيها مرتين تلاتة هتلاقي الشعر مش هينبت ليكي في وجهك، وحتى لو نبت هيبقى خفيف قوي قوي، يعني مش هيبان. قبل ما ابدا وصفتي، لاول مره تشوفي قناتي ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك الاحمر وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. لايك للفيديو فضلا وليس امرا. اول حاجه حبيبه قلبي، معايا هنا طبق. تمام. المكونات من مطبخك وسهله وبسيطه جدا، ما فيهاش اي تكلفه. واول مكون معايا وهو المكون الرهيب ده، وهو الرز المطحون، الرز العادي، الرز المصري بتاعنا العادي. هناخد منه معلقه بس كبيره. وهناخد كمان على معلقه الرز بتاعتي معلقه كمان من الدقيق او الطحين. الدقيق موجود والرز موجود في البيت، يعني حاجات مش هتكلفك حاجة خالص، بس هتزيل الشعر من الجذور من وجهك بدون اي ألم مع تفتيح رهيب. هناخد كمان معاهم معلقة من النشا او الكورن فلاور. هنبدأ نقلب. تابعي معايا بقى الفيديو للآخر علشان الطريقة أهم من الوصفة، وكمان هقولك في آخر الفيديو إزاي تمنعي شعر وجهك نهائي بشكل إن شاء الله بلا عودة. بدأنا حطينا معلقة من النشا ومعلقة من الرز، وكمان معاهم معلقة من الدقيق. هتبدأي إن انتي تطحنيهم في المطحنة، يعني ممكن كمان تحطي الرز مطحون علشان يبقى أسهل ليكي. بس أنا ما عنديش رز مطحون، عندي رز عادي، فهطحنه في المطحنة خالص لحد ما يبقى بودر، وبعدين هرجع لكم تاني. بصوا حبايب قلبي، انا طحنتهم مع بعض، اتجانسوا خالص واتقلبوا مع بعض، وايه الرز اتطحن مع الدقيق والنشا. عايزه اقول لك ان الوصفه دي بتدي تفتيح، درجه تفتيح عاليه جدا، درجه تفتيح روعه. يعني مش بس هتزيلي الشعر، انت كمان هتفتحي بشرتك جدا. هناخد معلقه من القهوه العاديه. ما تحطيش الوصفه دي نسكافيه او قهوه سريعه ذوبان، انا عايزاكي تحطي قهوه تكون قهوه عاديه. وهنبدا ان احنا نقلبهم بالشكل ده كده مع بعض، البودر بتاعنا بالشكل ده. تمام. بصي بقى يا حبيبه قلبي، اول حاجه معايا هنا بالشكل ده كده بيضه. هتجيبي بيضه وهتبداي ان انتي تكسري البيضه بتاعتك كده، وهتبداي ان انتي تصفي بس البياض على المكونات بتاعتك دي من غير الصفار. احنا عايزين البياض فقط، بياض البيضه فقط على المكونات بتاعتك، وهتبداي تحطي الصفاره بتاعتك عادي في الطبق التاني. بالنسبه للصفار هقول لكم على طريقه حلوه قوي تعمليها بصفار البيضه. لو انت عندك تجاعيد في بشرتك وعايزه تزيليها، هنبدا ان احنا نقلب بياض البيضه بتاعتي مع المكونات دي. اهم حاجه بقى التقليب، لان التقليب هيخلي البيض يتجانس مع المكونات، فبالتالي مش هيبقى فيه اي تكتلات في الرز، وكمان النشا والدقيق. عايزه اقول لك الوصفه دي فظيعه وروعه، اوعي ما تجربيهاش، قومي جربيها حالا. بس بالله عليكي بالله عليكي لو عجبتك، عايزه طالبه منك حاجتين: تشيري لاصحابك علشان يستفادوا، وكمان تعلقي لي في الكومنتات وتقولي لي رايك علشان البنات برضو يتشجعوا ان هم يجربوها. بصوا حبايب قلبي، هنبدا ان احنا نقلب. انا عايزاكي تقلبي على قد ما تقدري، انا مش عايزه الوصفه يبقى فيها اي تكتلات، انا عايزاها تبقى متقلبه كويس قوي على اساس ان هي تجيب معاكي نتيجه
لان التكتلات دي مش هتتفرد على بشرتك. بصي، بصي بقت عامله ازاي. التقليب المستمر اهم حاجه في الوصفه. بصي بقى الطريقه المهمه جدا في الوصفه احنا عملناها اهي، بس الطريقه هي اهم من الوصفه نفسها. بصوا بقى يا حبايب قلبي، اول حاجه معايا هنا مناديل. تمام، مناديل. المناديل العاديه بتاعت المناديل بتاعت التواليت العاديه اللي هي البكر، المناديل العادي. تمام، هتجيبيه. تمام، دي اول خطوه. عايزه اقولك بشرتك اوعي تكون فيها اي زيوت، ولازم تغسليها كويس قوي قوي وتنشفيها كويس قوي، ما يكونش فيها لا كريمات ولا زيوت ولا اي حاجه، تكون نظيفه جدا. تمام، هنبدا ان احنا نيجي على وجهنا. تمام، وهنبدا ان احنا نجيب الفرشه بتاعه المكياج بتاعنا، وهنبدا ان احنا ندهن طبقه بالشكل ده كده من المكونات بتاعتي دي كده، طبقه بالشكل ده كده اهو. هنفرد طبقه كويسه بالشكل ده كده. تمام، فردنا طبقه من المكونات بتاعتي دي. هنبدا نجيب المناديل ونبدا ان احنا نفردها على وجهنا بالشكل ده كده اهو. هنفرد المنديل على وجهنا كده. تمام، بعد ما فردنا المنديل كده هنبدا ان احنا ننزل عليه ونحط طبقه تانية بالشكل ده كده اهو، بالشكل ده اهو، لحد ما نملأ الطبقه بتاعتي كويس قوي بالشكل ده كده اهو، بالشكل ده. تمام، هنبدأ برضو نحط طبقة من المنديل تانية، يبقى طبقتين. ما بين كل طبقة وطبقة نحط المكونات بتاعتي ونفردها كويس. طيب ليه المناديل يا مايا؟ المناديل هتعمل على شد لما بتنشف بتمسك جامد في بشرتك، فلما بتيجي تسحبيها بتبدأ تسحب معاكي الشعر، اكنك بالظبط حاطه جيلاتين او ماده لاصقه. تمام، علشان هو المنديل ده هو اللي هيعمل على ازاله او شد الجلد. تمام، بعد كده حبيبه قلبي بتبداي ان انت اول ما بتسيبيها هتسيبيها حوالي نص ساعه كامله على بشرتك، هتنشف خالص، هتنشف وهتجف جامد. على قد ما تسيبيها تجف كل ما هتزيل معاكي الشعر على طول. بعد ما هتجف هتلاقي المنديل ده نشف جامد، لان هو محطوط فيه مواد بتنشف اصلا. هتبداي تسحبي المنديل ده كده عكس اتجاه الشعر، عكس اتجاه الشعر بالشكل ده. هتلاقي الشعر بيتسحب معاكي بمنتهى البساطه والسهوله. مش بس كده، انت هتلاقي تفتيح رهيب في بشرتك، بجد حاجه تحفه. ان شاء الله هتجربوها وتجيب معاكم نتيجه حلوه قوي. بالنسبة بقى لحبايب قلبي اللي عايزين حاجة لعجز نمو الشعر بلا عودة، هقولك على طريقة والله يا بنات أنا جربتها بنفسي ادتني نتائج هايلة، بس هي عايزة استمرار. أول حاجة أنا معايا هنا زي ما انتم شايفين كده، بصوا بصوا، ده نعناع مجفف. هتطحني النعناع المجفف بتاعك ده. تمام، وهتبداي تحطي عليها كمان معلقه من زيت النعناع، يبقى نعناع مجفف ومعلقه من زيت النعناع. تمام، وهتحطي كمان عليهم معلقه كمان من خل التفاح او خل الابيض، وهتبداي تقلبيهم كويس قوي. تحطي عليهم كمان تكسريهم بمعلقه من ميه الورد عشان بشرتك ما تتحسس. يبقى معلقه من مفروم النعناع المجفف مع معلقه من زيت النعناع مع كمان معلقه من ميه الورد ومعلقه من الخل. هتبداي تقلبيهم وتعمليهم زي محلول كده. هتبداي ان انتي 3 ايام في الاسبوع تمشي على بشرتك، سواء زلتي الشعر او سواء ما زلتيش الشعر. 3 ايام في الاسبوع هتمشيها على بشرتك، وهتبصي تلاقي بقى ايه، تسيبيها حوالي ربع ساعه او نص ساعه، وتبداي تغسلي بشرتك وترطبيها كويس قوي علشان ايه، ما تتحسس. استخدميها 3 ايام في الاسبوع، والله العظيم لمده شهر هتلاقي ما فيش ولا شعريه، تلاقي الشعر بقى يخف خالص، هتلاقي كمان بشرتك بقت جميله جدا، هتلاقي تفتيح حلو قوي. يا رب اكون قدرت افيدكم في الوصفه. بالله عليكم بالله عليكم ما تنسوش قبل ما تخرجوا اعملوا لايك واعملوا شير، انا محتاجه لدعمكم، انا ما بتكسفش منكم، انتوا اخواتي، ربنا يخليكم ليا، احلى اخوات في الدنيا. جربي الوصفه حالا، وما تنسيش كمان ان انت تقولي رايك في الكومنتات. اشوفكم على خير حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.